بحب فكرة انه المراة يكون عندها بيت. الاستثمار. بحس إيه، لا بحس المراة تحديدا بيكون عندها بيت فهي امراة قوية وظهرها مسنود، يعني ما في حدا يقول لها روحي انقلعي، روحي دبري حالك، روحي، عرفتي؟ نعم. فبحس، فكنت دائما كل ما بصير معي شوية مصاري بحب اشتري بيت. كل ما بصير معي مصاري بحب اشتري بيت. اجت فترة كنت اشتري بيت هيك زبطه شوي حب بيعه، احس انه انا بحب الديكور، بحب انه هيك. حلو. اشتغل بهي القصة. انا بحب البيوت، بحب انه كل ما بحب موضوع البنوك كثير. فاذا انت استثمرتي بالعقارات. بالعقارات، ايه. بعدك لليوم يعني صارت إيه؟ مهنة بالنسبة لك؟ لا، بس كل ما مثلا بحب بلد بشتري فيها بيت. كم بيت عندك؟ بقدر اعرف؟ هلا بيدروا المالية بعدين بيخربوا بيتنا. هلا انا عندي هون بلبنان بيتين. بيتين. ايه، وبسوريا. بيتين او بيت؟ بيتين او اكثر. يعني. ما فكرتي بالغرب؟ ما فكرتي باوروبا؟ لا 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 لا، لا. بدبي؟ بدبي ايه. عندك دبي. بيت؟ لا، بدبي هلا عم باخذ بيت. هلا عم بفكر اخذ بيت. ان شاء الله باذن.